السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، مرحبا بكم في قناة الزهراء للطرز الأصيل. اليوم البنات جيت نطبق معكم هاد الرشيمة. طلبوني البنات نديرها في بعض الأخوات، نديرها في اليوتيوب هكا فيديو، لأني درتها في ال live ديال تيك توك. استافدوا البنات، ولكن بعض الأخوات ما حضروش ال live وقالوا لي عاوديها لينا باش نتبعوها بالتدقيق في اليوتيوب. ودابا جيت ان شاء الله نطبقها معكم. انا غنخدمها معكم البنات كما كتشوفوا، غنخدمها معكم، وفي اخر الفيديو غنوريكم الارقام ديال الالوان باش خدمت ديال الحرير. في اخر الفيديو غنعطيكم كل رقم ديال كل لون باش اللي بغات تشري دير نفس الالوان. ندوزو للتطبيق ان شاء الله. نبداو البنات على بركة الله. بسم الله. غنحاول نخدم معكم غير بشوية باش ان شاء الله كلشي يستافد. غنبداو باللون المغلوق البنات، كما قلت لكم كتبداو بحال الشكل ديال الخطفة. هذا اللون المغلوق البنات هو الاول بديت به، هي راه كلها غير خطفه، كلها غير خدمة الخطفة، غير هي كتمشيو مايلين بالميل، ما كتمشيوش هكا en face معكم الورده، ماشي بحال هكا انا en face معايا الورده، كتمشي هكا مايلة بحال من الجنب، وكتبقاي تديريها بالخطفه، تطلعي وتتهبطي، وكتخدميها بحال كتخدمي عشوائي، داكشي ماشي مقاد. بحال مثلا السطور ماشي هكا عامرين مقادين، لا شي عامر شي خاوي، باش كيجي داك التداخل ديال الالوان. هنا تاني ملي غندير اللون الاخر ما غنبداش هادي، ديما نخدمهاش، غنبدا من هنا نخدم. تردوا البال هانتوما. ولاحظوا البنات راني كندور، راه كندور واحد الدوران خفيف، هانتوما كنخدم بصباعي كندور المرمى واحد الدوران خفيف باش تجيني مقاده مع الرشمه. هانتوما لاحظوا، شوفوا هنا كيفاش غنطلع، ما غنطلعش هكا مباشرة، غنطلع وغنميل واحد شوية من هنا باش كتعطيو الورده واحد بحال شكل حقيقي، فهمتي؟ بحال كتجيك طبيعية في الشكل، ملي كتشوفيها كتجيك بحال ورقة طبيعية. هانتوما البنات هنا نسيت ما قسمتش معكم الورده، كتقسميها هنا تدير لها هاد المنتصف باش كتحددي الورقة ديالك كيفاش تخدميها. دابا غندير البنات، غندير اللون المغلوق على هذا واحد شوية. في اخر كما قلت لكم في اخر الفيديو راني غنعطيكم الالوان، نعطيكم الارقام، نعطيكم الارقام ديال الالوان، حيت ربما هذا مع التصوير ما كيعطيكمش اللون الحقيقي ديال الحرير. الا عطيتكم الارقام غطيحوا عليهم هما هادوك. هانتوما هذا دابا اللون مغلوق على هذا واحد شوية. شوفوا كيفاش دورت، شوفوا البنات كيفاش كندور، كيفاش كنلعب هذا بالمرمى ديالي على حسب الاتجاه ديال الورقة، على حسب الرشمه. شوفوا بهاد الطريقة. لاحظوا اني كندور في الطلعة وفي الهبطه. لاحظوا نجي ثاني من هنا كنطلع هنا، راه كندخل شوية في حيت الخطفة هذه، كندخل شوية في هاد اللون هذا، كندخل فيه كنطلع ونهبط، مرة نعمر مرة نخفف. ردوا البال، ها انتم شي بلاصة معمره بلاصة خاوية، وهاد البلاصة الخاويين ثاني غيدخل فيهم لون اخر. علاش كنقول لكم داك التداخل الالوان راه هو اللي كيزين الخدمة. هانتم لاحظوا، تردوا البال. انا ثاني غندخل واحد شوية مع هذا اللون هذا، واخا نديرو عا خفيف، وكنديرو وحده طالعه وحده هابطة. ردوا البال، ها انتم لاحظوا. دابا غنمشي ثاني اللون اللي غلق على هذا. راه ساهله البنات، شي الا تبعتو غير الطريقة باش كنخدم انا، والله الا غتجيكم ساهله. وتقول في الاول غتبان لكم ورقة اللي شي حاجة هي صعيبة، وهي راه اسهل حاجة. تبعوا غير هذا الطريقة باش كنخدم والخطوات باش كنخدم، ان شاء الله كلشي غيجيكم ساهل وبسيط. انا كنحاول نبسط لكم الخدمة باش ان شاء الله كلشي يطبق. وكما كنقول لكم دائما طبقوا الحاجة مرة وجوج وثلاثة باش تطيحوا عليها هي هذيك. هنا غنبدا نعمر بهذا اللون هذا، راه مغلوق شي شوية، مغلوق على هذا. هانتو شي داخل، كما قلت لكم داكشي عشوائي البنات. ها ثاني غتمشي للاتجاه الاخر بميل معاكس لهذاك الاول. هذا الخدمة راه بحال كتجيكم عشوائية، راه داكشي ما مقاد، شي داخل شي خارج، شي طويل شي قصير. هذا هو l'astuce ديال هاد الخدامي بحال هكا، هاد الرشيمات بحال هكا، هذا هو l'astuce ديالها. ما كيجيش داكشي مقاد وعراض مقاد، راه شي طويل شي قصير شي بحال كتلعبي بهذا، كتلعبي بالعراض. دابا صافي وصلنا للنهاية، غنزوق الورده، بحال غنفينيها باللون الاول اللي خدمت به. البنات تفرجوا في الفيديو وعاودوا تفرجوا وعاودوا باش تفهموا. هنا غندير خطوط رقيقه من دوك اللون الاول. هانتو خطوط رقيقه بهذاك اللون الاول. هانتو صافي غنفينيها. شوفوا الطريقة هنا باش غنخرج بهاد الغصن هذا باش كيجي زوين. غنبقى جاية بنفس العراض ياك رقيق، ولكن هنا غنجي جاية وكنعرض باش كنعطي واحد الجمالية. صافي نخلي هاد العراض. ردوا البال البنات، هانتم لاحظوا واحد الملاحظة انا ديما كنأكد عليها وديما كنقولها في الفيديوهات ديالي، ملي كنوصل هاد النقطة النهاية ما كنهش البرا ونقطع الخيط، لا كنثبتو بواحد شوية ديال الخياطة. كنثبتو واحد شوية ديال، كنثبت هاد الغرزه بالخياطه باش منين نجي نقطع الخيط ديالي هكا من الجدر ما يتسربش ليا مع الصابون. هاد النقطة انا ديما كنقولها، راه قايلها تقريبا كاع في الفيديوهات ديالي. هانتوما البنات الورده كيفاش جات، فيديو خفيف وظريف ومهم، يعني فيه معلومات زوينة بزاف البنات تفيدكم في خدمتكم ان شاء الله. انا غنعطيكم دابا الارقام ديال الحرير. ها هي البنات الورده اللي خدمت معاكم، هي هذه كما كتشوفوها من الاولين هما هذا. دابا غنعطيكم ان شاء الله، نعطيكم الارقام. ها انتم اللون الاول اللي خدمت به، ها هو اللون الاول اللي خدمت به هو هذا. هذا راه marron مغلوق، marron بحال، ماشي بحال ال marron، بحال الترابي مغلوق بزاف. من الاحسن خذوا الترابي مغلوق بزاف. انا نعطيكم الرقم ديالو وهو 8475 البنات. ها ما عرفتش غيبان هنا ولا لا، ها هو باين 8476. هذا اللون الاول. اللون الثاني باش خدمت لكم هاد ال pistache، هذا ال pistache راه كاين موجود ومعروف. ها هو الرقم ديالو 166، 166 الرقم ديالو 166 pistache. اللون اللي غلق عليه شوية، pistache مغلق شي شوية، هو هذا. هانتو 5629، 5629. ها هو البنات هذا اللون اللي مغلق شوية عليه. راه لاحظوا ان واحد الفرق قريب شي شوية. المغلوق بزاف كاع هو هذا اللي مغلوق بزاف، الرقم ديالو 5637. هادو هما الالوان البنات باش خدمت، هما هادو. نتمنى تكونوا هذا الدرس استفدتوا منه، لانه درس مهم البنات، غتقدروا تطبقوه في جميع يعني الوريقات ولا حتى الخدمة ديال الورده كتجي بحال هكا بالخطفه بتداخل الالوان. كنتمنى يكون درس مفيد وتستافدوا منه البنات، وطبقوا حاجة اللي شفتوها طبقوها. الى اللقاء في درس جديد ان شاء الله.